السلام عليكم، مرحبا بكم انصار الشبيبه. لاحظوا بوعاليا ربي يشافيه، الفيديو تاع بوعاليا top. اسانسيو الشبيبه، like على الفيديو هذا، الفنية تاع بوعاليا، like يا جماعه. دوك نرجعوا شاهد. فنان يا جماعة، والله لو يرجع هذا راح تغير ملامح الشبيبة. والله فنان اسانسيو، والله style de jeu تاعو تاع اسانسيو. ربي يبارك ان شاء الله، وربي ان شاء الله يرتاح ويرجع للشبيبه القبائل ان شاء الله في اقرب وقت. واخر فيديو تاعو قال لك اني في ال rééducation، طولت شوية ال rééducation تاعو، نتمنى له الشفاء العاجل ليه. هذا هو الفيديو، like يا جماعة على بوعاليا، ومع فيديو جديد لشبيبه. سلام خاوتي.